السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في هذا الفيديو الثاني الخاص بتمارين المتتاليات أو لا لسويت نيميريك. نقراو التمرين الثاني ومن بعد نجاوبوا عليه. حاولوا نتوما تحبسوا الفيديو حتى تنقلوا التمرين وديروا محاولة جاوبوا على التمرين كامل، من بعد تشوفوا الحل. نقراو التمرين. Soit En, la suite définie par O0 égale 3, En plus 1 égale 5, En plus 3, sur 3, En plus 5. Question 1, montrez que, quel que soit N appartienne à N, En supérieur à 1. Question 2, montrez que la suite En est décroissante. Question 3, soit Vn la suite numérique définie par Vn égale En moins 1 sur En plus 1, quel que soit N appartient à N. 3a, montrer que la suite Vn est géométrique. Exprimer Vn en fonction de N. Question C, montrer que quel que soit N appartient à N, En égale 2 à la puissance de N plus 1 sur 2N à la puissance fait 2 de N plus 1 moins 1. Question D, calculer la somme V1 plus V2 plus V3 plus Vn. هذا la somme des suites géométriques. نمسحوا هذا التمرين ونحاولوا نجاوبوا على سؤال بسؤال. نتوما ديروا محاولة عاد تشوفوا الحل. بعد ما مسحنا السبورة نحاولوا نجاوبوا على السؤال الأول. Montrer que, quel que soit N appartient à N, En supérieur à 1. هذا النوع من الأسئلة كيطرح بهذه الطريقة، ولا يقول لك montrer que par récurrence que En supérieur à 1، ولا ممكن نطرح علينا السؤال montrer que, quel que soit N appartient à N, En minoré par 1. يعني كلتا هاد الحالات هادو ولا هاد الصياغات هادو غنجاوبو على هاد السؤال بلا ريكورونس. لا ريكورونس راه كما شرحنا في ليكزيرسيس 1 يعني شرحناها مزيان. يعني هنا غناخدو نتحققو من بروميير تيرم، هذا بروميير كا ساهل pour N égale à 0. On a 0 égale 3 et 3 supérieur à 1. هنايا proposition vraie pour N égale à 0. المرحلة الأولى هي هذه. المرحلة الثانية يعني هنا كنشوفو نفترضو هذه، يعني هنا سوا كنفيكسيو لو غون N soit N appartient à N. Supposons que En supérieur à 1 et en montrant que En plus 1 supérieur à 1. كنفترضوا داكشي اللي مطلوب منا في السؤال، كنحيدوا فقط هذا الشرط ديال كيلكو سوا وكنبينوا لو تيرم سويفونت E1 En plus 1. كانت هنا En plus 1 يعني غنمونطريو En plus 2 وهكذا. يعني كنفترضوا كنمونطريو واحد الاستلزام. هنا باش نبينوا هذه عندنا هنا النومبر غيال ديفيرون دو زيرو، هنا خصنا نديرو الفرق. يعني هنا غنديرو نكالكوليو هنا la différence هنا En plus 1 moins 1 égale En plus 1 راه عندنا هي 5 En plus 3 sur 3 En plus 5 moins 1. وهنا غنديرو توحيد المقام كملو هنايا تولي هنا هي 5 En plus 3. إلا درنا هنايا موان 1 فوا 3 هي موان 3 En، موان 1 فوا 5 هي موان 5 سيغ 3 En بليس 5 إيكال. هنا غديرو فرق
5 moins 3, il y a 2en. 3 moins 5, il y a moins 2 sur 3en plus 5. المرحلة الأولى في هذا السؤال جاوبنا عليها، بقات لنا نشوفوا لو سين. هنا خصنا نبينوا أن هذا سوبيريور أ زيرو، يعني هنا نرجعوا للافتراض ديالنا هو هذا، قلنا en supérieur à 0. إذا كان en supérieur à 0 نشوفوا هذه، donc de en supérieur، on a n supérieur à 1 عفوا، de n supérieur à 2. إلا رجعنا هاد 2 للطرف الأول، de en moins 2 supérieur à 0. donc هنا جاوبنا على هذه، بقات لينا هذه اللي في الدينوميناتور 3i 3en supérieur à 3. إلا زدنا 5 donc 3en plus 5 غتكون supérieur à 8 و 8 supérieur strictement à 0. donc هذه 2en moins 2 supérieur à 3en plus 5. هنا أو تصير supérieur à 0 d'où en plus 1 moins 1 supérieur à 0. alors en plus 1 supérieur à 1. donc بينا هذه لقيناها اللي هي هذه. donc d'après raisonnement par récurrence en supérieur à 1. يعني كنمسحوا هذه غنكملوا الجواب هنايا. donc après la récurrence, quel que soit n appartient à n, en supérieur à 1. donc هذه هي طريقة الجواب على هذا النوع من الأسئلة، خصوصا إلا عندنا كسر فيه ان في الفوق وفي ان في البسط ضروري، وكيكون عندنا عدد ضروري خصنا نديرو هو الأول الفرق ونوحدو المقام، من بعد كنشوفو الإشارة ديال البسط والإشارة ديال المقام. هذه هي طريقة الجواب ديال هذا السؤال هذا. نمروا للسؤال الثاني. بالنسبة للسؤال الثاني كذلك شفناه في ليكزيرسيس 1 الفيديو اللي فات. هنايا إلا بغينا نبينوا أن مونطري كو لا سويت دي كرواسون، دونك هنا هذه كرواسون بمعنى تناقصية، يعني كتنقص، يعني او زيرو هو الكبير، دوك اللي تابعينه غيكونوا هما الصغار، يعني 1 و 2 غيكونوا صغار عليه. إذا هنا لا سويت دي كرواسون غنبينوه. كيفاش كنبينوا لا سويت واش دي كرواسون ولا كرواسون؟ هو الأول كنحسبوا الفرق ان بلس 1 موان ان، يعني هنايا pour n appartient à n on a كنحسبوا ان بلس 1 موان ان ايكال ان بلس 1 راه ديما كنرجعوا لا فورميل ديالها سيغ 3 ان بلس 5 موان ان. وهنا كنوحدوا المقام كما ديما نفس الطريقه توحيد المقام. هنا 5 ان بلس 3 3 fois n هي moins 3 n au carré moins 5 n égal. هنا كنجمعو، يعني هنا الفوق كنبسطوه ما أمكن. 5 n moins 5 n هنا 0، 3 moins 3 يعني هنا نعملو ب 3 بقى لينا 1 moins n au carré. إذا هنا خرجت لينا هاد ليكسبرسيون هو اللي عندنا. خصنا نشوفو لو سين ديالو كان بوزيتيف راه كرواسون، كان نيجاتيف راه ديكرواسون. هنا فين كيفاش غنحددو لو سين كتحكم فيه او ان. يعني هنا غنرجعو للكيستيون اللي قبل، قلنا او ان سوبيريور ا 1 دونك
بغينا حنايا موان او ان او كاري، دونك هنا نحسبو هو الاول او ان او كاري سيبيريور ا ان او كاري، دونك الا ضربنا في موان او ان او كاري غتكون انفيريور موان زان. الا رجعنا هاد موان زان على الطرف غيولي بليس ان، دونك هنا غتكون عندي دونك ان موان او ان او كاري انفيريور ا زيرو. دونك هنا كالكيل باين ياك. دابا الفوق هذا بوزيتيف الا ضربناه في 3 غيولي نيجاتيف 2 3 فاكتور موان 1 موان او ان او كاري غيكون نيجاتيف. نرجعو ل 3 او ان بليس 5، هذا ديجا شفناه قبل انه بوزيتيف، اي 3 او ان بليس 5 بوزيتيف، دونك او ان بليس 1 موان او ان inférieur à 0, d'où, quel que soit n appartient à n, la suite en est décroissante. إذا هذه طريقة الجواب على هذا السؤال هذا، يعني الكيستيون ديال لا مونوتوني كنديرو الفرق او ان بليس 1 موان او ان، نمسحو السبوره ونمرو للبارتي 3، يعني كيستيون 3. بالنسبه لكيستيون ا 3 مونطري كو في ان سي سويت جيومتريك. هنا لا سويت في ان عندنا هي في ان ايكال او ان موان 1 سيغ او ان بليس 1. هاد لا فورميل هادي، هاد في ان مكتوبه بدلاله او ان، يعني اون فونكسيون دو او ان. او ان ما عندناش لا فورميل ديالها، عندنا لا فورميل ديال او ان بليس 1. كيفاش غنتعاملوا مع هاد الكيستيون هذا ديال لا سويت جيومتريك؟ قاعده كتقول لنا باش نمونطريو ان اون سويت جيومتريك خصنا نبينو ان في ان بليس 1 كتساوي ليا واحد العدد اللي هو كيتسمى الغيزون فوا في ان. هاد الغيزون هذا ابارتيان ا ار، تخرج لي واحد العدد حقيقي مضروب في في ان، يعني يخرج ليا هاد التعبير هذا، تخرج في ان بليس 1. يعني الهدف خصني نحسب في ان بليس 1. كيفاش غنحسبو في ان بليس 1؟ هو اللي فيه شويه د الخدمه. يعني هنا غنديرو قلنا في ان بليس 1 ايكال في ان بليس 1 كناخدوها من هنا كنخرجوها من هنا، يعني الا عوضنا هاد ان بان بليس 1 في الطرف الثاني خصنا نعوضو ان بان بليس 1، بمعنى هنا غنكتبو او ان بليس 1 موان زان. هنا ثاني هاد ان غنعوضوها بان بليس 1، غنديرو او ان بليس 1 بليس 1. باش نحسبو هادي خصنا ضروري نحسبو هادي اون فونكسيون دو ان، ونحسبو هادي ثاني كالكيلي اون فونكسيون دو ان. الاولى عندنا او ان، قلنا او ان بليس 1 موان زان ايكال، هادي ديجا حسبناها في السؤال اللي قبل، يعني السؤال الاول في لا ريكيرونس حسبناها هادي، يعني بلا ما نعاودو ثاني الخدمه راه كتبتها هنايا هي هادي اللي هي 2 فوا او ان موان زان على 3 او ان بليس 5. يعني اختصرنا لينا الوقت ديال هادي، بقات لينا هادي اللي فيها بليس، هادي ما حسبناهاش غنحسبوها دابا. اي او ان بليس 1 بليس 1 ايكال، كيفاش كنحسبوها هادي؟ غادي نعوضوها بالاكسبرسيون اللي عندنا في ليكزيرسيس 5 او ان بليس 3 سيغ 3 او ان بليس 5 بليس 1. اذا هنا لقينا ليكسبرسيون وغنكملو فيه، غنكملو الكالكيل. هنا 5 او ان بليس 3 3 او ان بليس 5، هنا نديرو نفس الطريقه، هنا 3 او ان بليس 5 5 او ان بليس 3 1 فوا 3 هي 3 او ان فوا 5 هي 5 ايكال 3 بليس 5 هي 8 او ان 3 بليس 5 هي 8 سيغ 3 او ان بليس 5. هنا ممكن نعملو 8 او ان بليس 1 سيغ 3 او ان بليس 5.
دابا غنجمعو هادي حسبناها وهادي حسبناها، غنرجعو في ان. دونك في ان بلس ان ايكال الأولى غنعوضوها بالإكسبرسيون ديالها، يعني هادي ان بلس ان موان ان هي هادي. ان بلس ان موان ان نعوضوها في الإكسبرسيون هي 2 فوا ان موان ان sur 3en plus 5. en plus 1 plus 1 هي هادي هي 8 en plus 1 sur 3en plus 5. دونك هنا عندنا 3 en plus 5 3 en plus 5. هنا غنختزلو هادي قواعد ديال الكسور هنا باينين. من بعد هنا ناخدو الفوق غيولي عندي 2 en moins 1 sur 8 en plus 1. إلا كتلاحظوا هنا en moins 1 en plus 1 en moins 1 en plus 1 هي هادي en moins 1 en plus 1 اللي هي Vn. دونك غتولي هنا إيكال 2 sur 8 Vn. إلا اختزلنا ب 2 غتولي 1 sur 4 Vn. إذا لقينا Vn plus 1 إيكال 1 sur 4 Vn، يعني لقينا أنها جيومتريك. دونك Vn تنسويت جيومتريك جيومتريك. إذا هذه طريقة الجواب على هذا السؤال. راه كلشي تقريبا راه واضح في الإكزرسيس، يعني إلا سويت جيومتريك خصكم تقلبوا على هذا الغيزون هذا. ممكن هنا تزيدوا تسويت جيومتريك دو غيزون 1 sur 4. ممكن تزيدوا هنا دو غيزون 1 sur 4. 1 sur 4. ممكن كذلك يطلب منا نحسبوا لو بروميير تيرم. بروميير تيرم هو في 0 او 0 موان 1 او 0 بلس 1. او 0 راه هو 3 موان 1 هي 2 3 بلس 1 هي 4، يعني 2 sur 4 هي 1 sur 2. بالنسبة للكيسيون بي اكسبريمي في ان اون فونكسيون دو ان. هنا عندنا في ان اون فونكسيون دو او ان. خصنا نلقاو في ان اون فونكسيون دو ان من خلال هاد المعطى اللي قبل اللي جاوبنا عليه السؤال ا. يعني كيسيون ا عندنا في ان سويت جيومتريك دوريزون 1 sur 4. يعني هنا غنحسبو البروميير تيرم اللي هو في 0. في 0 غنحسبوه من هنا اللي هو او 0 موان 1 او 0 بلس 1. او 0 موان 1 او 0 بلس 1 عندنا او 0 فيها او 0 فيها 3 غتكون هي 3 موان 1 sur 3 بلس 1. 3 موان 1 هي 2 3 بلس 1 هي 4 اللي هي 1 sur 2. هذا بالنسبة للبروميير تيرم. عندنا الغيزون هو هذا في الدرس راه سميناه كيو. دونك هنا لا فورميل جينيرال او لا في ان فونكسيون دو ان كتكتب على في القاعده ديال الدرس هي في ان ايكال لو بروميير تيرم ممكن يكون في 0 ممكن يكون في ان على حسب ليكزيرسيس فوا كيو على بويسونس ان موان 0. دائما كنديرو ان موان هاد النمبر هذا الانديس ديال في ان. يعني هنا كنعرفوا لو بروميير تيرم من هنا كون كانت هنا ان ابارتينا ان ايطوال لو بروميير تيرم هو في 1. هنا في ان يعني لو بروميير تيرم هو في 0 وهكذا. ومن بعد كنعوضوا في 0 لقينا 1 sur 2 و كي هي 1 sur 4 على بويسونس ان. وهنا ممكن نزيدو نبسطو هاد ليكسبرسيون هذا. هنا 1 sur 4 هي 1 sur 2 fois 1 sur 4 à la puissance n. هاد 4 ممكن نكتبوها على شكل 2 au carré. غتولي 2 au carré باش نزيدو نجمعو هادو نملو تولي 1 sur 2 fois 1 4 هي 2 au carré fois n هي 2n. إذا غتعطينا
2 à la puissance de n. 2 fois 2 غنجمعوا هذا هنا فيه 1 يعني 2n plus 1. إذا هذا هو l'expression ديال Vn en fonction de n. 2 à la puissance de n plus 1. هذه هي Vn en fonction de n. نمروا للسؤال الموالي اللي هو déduire En en fonction de n. Donc, la question C, montrer que quel que soit n appartient à n, En égale 2 à la puissance de n plus 1 sur 2 à la puissance de n plus 1 sur ou moins 1. هنا عطاونا مساعدة في الكاس جينيرال ممكن يقول لنا déduire En en fonction de n وخليونا نبحثوا على هاد ليكسبرسيون هذا. منين غنجيبوا هاد ليكسبرسيون؟ غنجيبوه من لا فورميل ديال Vn. يعني غنديرو قلنا Vn égale En moins 1 sur En plus 1. هنا فيه Vn en fonction de En. حنا غنخرجو من هادي En en fonction de Vn. يعني خصنا نلقاو En شنو كتساوي بدلالة Vn. الطريقة هنايا هي نديرو جدال. يعني بحال كنحلو معادلة من الدرجة الأولى. دونك نجيبو هادي لهنا قاعدة ديال الكسور الرباعيين بليس 1 إيكال En موان 1. من بعد كنشرو Vn فوا En بليس Vn En موان 1. من بعد غنجمعو كلشي فواحد الجهة ولا غنجمعو اللي فيه اللي بغينا حنا بغينا نخرجو ان غنرجعو ان هنا اللي فيها ان غتبقى هنا واللي ما فيهاش غترجع للطرف الثاني. دونك غتبقى لينا في ان هنا ان حيت هنا فيه ان هاد ان نرجعوها تولي موان ان ايكال في ان موان 1. من بعد هنا غنعملو غتولي عندنا دونك هنايا ان فاكتور في ان موان 1 إيكال Vn موان 1. من بعد غنرجعو هاد الطرف الآخر. دونك En إيكال Vn موان 1 sur ربما غلط في هاد الشارع هنايا، غلط هنا في واحد الموان ياك. خصني موان في ان هنا موان في ان هنا موان في ان هنا. مزيان. من بعد نقسمو على في ان موان 1. في ان هنايا شنو غندير؟ عندنا هادي اصلا عندنا في ليكسبرسيون اللي قبل قلنا في ان ايكال 1 sur 2 à la puissance de n plus 1. غنعوضو هنايا. دونك هنايا En égale moins 1 sur 2 à la puissance de n plus 1 moins 1 sur 1 sur 2 à la puissance de n plus 1 moins 1. وهنا غنحد المقام ونختزل. ممكن دار تحيد المقام غتولي موان 1. نطلعو على الفوق شوية غتولي 2 n plus 1 là يكون موان 1 موان 2 à la puissance de n plus 1 sur هنا تاني غنديرو نفس القاعدة 2 à la puissance de n plus 1 sur 2 à la puissance de n plus 1. هاد 2 n plus 1 غتختزل بهاد الشكل هذا. نمسح السبورة إيكال هنا في الفوق غنعملو بلي موان تبقى لينا 1 plus 2 à la puissance de n plus 1. وهنايا فيه 1 moins 2 à la puissance de n plus 1. إلا بغينا تخرج لنا نفس لا فورميل اللي عطاونا في ليكزيرسيس هنا غنعملو بالناقص في التحت باش نختزلو ولا نرجعو هذا. رجعنا غيولي هنا موان 1 وهنا بليس 2. هنا غتبقى الفوق 1 بليس 2 على بويسونس دو ان بليس 1. وهنا إلا رجعنا هاد الموان هنا غتولي موان 1 موان في موان بليس نبداو بها في الأول بليس 1.
إذا هادشي اللي مطلوب منا في ليكزيرسيس أولا في الكيستيون سي. لا dernière كيستيون هو لا سوم. بالنسبة لهاد الكيستيون كالكيلي لا سوم. هاد لا سوم هذا أون فونكسيون دو إن، حيت فيه في إن. ممكن هنا نقولو كالكيلي لا سوم أون فونكسيون دو إن، أولا إس إن أون فونكسيون دو إن أفيك إن. يعني على حسب لي كيستيون. هنا لا سوم هاد خصنا في لا سوم نشوفو دائما اشنو فيه، اش من لا سويت، واش لا سويت في ان ولا لا سويت او ان. في حالة شفنا لا سويت اللي فيه كنشوفو واش هاديك سويت جيومتريك ولا لا، ولا واش هي سويت اريثميتيك ولا لا. بالنسبة لهاد الحالة هادي سويت اريثميتيك، إذا السؤال سويت جيومتريك، إذا السؤال راه بسيط ما فيهش مشكل. انت غيكون فيه مشكل وكون كانت فيه او ان. او ان ديك الساعات خصنا خدمة أخرى نزيدوها باش نلقاو لا سوم. هادي كنطبقو القاعدة اللي هي دائما البروميير تيرم في زيرو. هادي هي القاعدة، كناخدو ديما الأول كنحطو كنديرو البرودوي، وفي المقام والبسط كنديرو ان موان غيزون و ان موان غيزون، وهنا لو نومبر ديال لي تيرم اللي عندنا من زيرو حتى لان. من زيرو حتى لان شحال من عدد كاين هنايا؟ راه كنديرو بهاد الطريقة هادي، كناخدو هاد لي زانديس ان موان زيرو بليس ان. هادي هي القاعدة، ديما كنزيدو ان. يعني هنا ان موان زيرو بليس ان. كان هنا ان غندير ان موان زان بليس ان. كان هنا دو، يعني بدينا ب في 2 في 3 في 4 غنديرو ان موان 2 بليس 1. يعني هاد لو نومبر ديال لي تيرم راه باين القاعده فين كنجبدو. في زيرو ديجا حسبناها في السؤال اللي قبل، يعني نستعملوها ديريكت فوا 1 موان ريزون عندنا هي 1 سير 4 على بويسونس ان بليس 1، وهنا 1 موان 1 سير 4. هنا ممكن تحسبو هذا تزيدو تبسطوه، يعني غيولي عندنا 1 سير 2 فوا 1 موان 1 سير 4. هنا نديرو 1 سير 4 على بويسونس ان بليس 1، حيت هنا 1 على بويسونس ان بليس 1 هي اني. هنايا 4 موان زان هي 3 سير 4. هنا ممكن تختزل ليا واحد الجوج هنايا وطلع هاد الجوج للفوق، يعني غتولي اختزلنا جوج غتولي 2 sur 3. 2 sur 3 facteur 1 moins 1 sur 4 à la puissance n plus 1. هنا ما طلبوش لينا واحد التعبير محدد ونخلوها بهاد الطريقة هادي. إذا هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد ليكزيرسيس هذا. اللي عنده شي تساؤل أو لقى مشكل في شي سؤال ولا شي تمرين آخر ولا شي ملاحظة يخليها في كومونتير باش نحاولوا نعالجوها في لي فيديو اللي جايين.